كلام صالح في اللي هيدعو بيقين. طيب ازاي بقى نقطه اليقين؟ يقين يعني ايه؟ يقين يعني انت بتبقى بتدعو وتظن فعلا ان الله عز وجل قادر على اجابه هذا الدعاء. انا طبعا مؤمن بكده، لا ربنا مش مؤمن كده ولا حاجه بصراحه. يعني وانت ماشي في الطريق كده مثلا وبتكلم حد في موضوع وبعدين بتقول ايه؟ ربنا يسهل بقى. انت بتقولها كده مجرد كلمه. لكن اليقين يعني ايه؟ يعني انت بتقول ربنا يسهل وانت فعلا معتقد ان ربنا عز وجل قادر. انت عندك مثلا ابنك مريض مثلا، نسال الله عز وجل ان يعافي مرضى المسلمين، وتعبان معاه بقالك سنتين وكده، فبتدعي ايدك كده يا رب يشفيه. لكن هل انت بتقول يا رب يشفيه انت عندك اعتقاد كده ان انا ممكن انام اصحى هيبقى كويس؟ وصل بيك اليقين هذه الدرجه؟ لا طبعا ما وصلش. انا مديون في البيوت 400000 وبزيد فيهم بقالي كام سنه وبعمل جمعيات ومش عارف ايه، وبدعي ربنا يا رب سدد عليا. بس عندك يقين ان ممكن تصحى الصبح تلاقي فجاه كده ربنا بعتك بعد رزقك 400000 سدد ديونك؟ عندك اليقين ده؟ بصراحه اسال نفسك، ولا هو مجرد كلام رب وفاني ايه كلام كده؟ فعلى قدر يقينك في الله عز وجل تكون الاجابه. يعني كما كان يقول عبد الله بن مسعود: كان الرجل منا من يقينه في الله اذا دعا الله عز وجل ان يقيم الجبل لاقامه. يعني كان عنده يقين في ربنا ان هو لو رفع ايده وقال له يا رب شيل الجبل ده من هنا حطه هنا، عنده يقين ان الجبل ده هيتشال. وقف ربه عز وجل. يا اخي ان لم يكن الله عز وجل الذي سيجيبك مين هيجيبك؟ ومن اعظم الله عز وجل قادر في ان يقضي لك حاجتك. تقول لي طب ازاي ده انت عارف كذا وكذا وكذا؟ اقول لك ارجع كده شويه تذكر كل المشاكل اللي عديت بيها. يعني انت المشكله انت فيها دي اول مشكله جالك في حياتك، مش جالك قبلها 20 مشكله. مين اللي عداك دي؟ وحد غير ربنا سبحانه وتعالى. طيب اللي عداك من كل المشاكل اللي فاتت دي هتصعب عليه دي؟ يا اخي قادر سبحانه وتعالى انك عديت دي. فاذا غدا وانت تدعو ادعو بيقين، خليك واثق في ربنا عز وجل ان هي هتعدي. هتعدي ازاي ما اعرفش، انا شخصيا ما اعرفش، انما يقين الله عز وجل ان هي هتعدي. وهذا ما تعلمه مثلا دروس بقى. وليه ربنا عز وجل جعل ثلث القران من القصص؟ ايه الفكره حواليك؟ مش حواليك ليه؟ انما بيديك منها دروس. لما تقرا مثلا قصه سيدنا موسى وفرعون، خلاص ربنا عز وجل امر فرعون وبني اسرائيل الذين اسلموا معه ان هم يفروا ناحيه البحر. بيفروا وفرعون بيجيش وراهم، هم بيجوا على ابنهم وفرعون بالآلات الحربيه وراهم، يعني مفيش مسافه قليله هيلحقهم وهو معاه اسلحه ومعاه عدد وهيموتهم. فهو ربنا عز وجل امر فرعون وبني اسرائيل ان تروحوا ناحيه البحر. طب ولما نروح ناحيه البحر يا رب هيحصل ايه؟ مالكوش دعوه، انت امورك تسمع الكلام. ربنا قال لك تعمل كذا، هيحصل ايه؟ مش قصتي. جاءوا للبحر فجاه لقوا البحر ده بقى ايه؟ مشاء فعل. فكمل بني اسرائيل مع سيدنا موسى وفرعون جاي وراه، فبرضه سيدنا موسى وبني اسرائيل بيبصوا ما هو فرعون هيكمل وراه وينزل. طيب ربنا عز وجل امر موسى بايه؟ قال له انزل في البحر وكمل، انت شايف بقى طريق كمل ومالكش دعوه. طب ما هيخش ورايا، مش قصتك، انت دورك تسمع الكلام. ربنا عز وجل قال لك تفعل كذا تفعل. عدى سيدنا موسى الارض، رجع تاني بحر معيش فرعون يعدي يوصل في قدر. بالمنطق ساعتها هل في انسان كان ممكن يتخيل ان القصه دي تحصل؟ مستحيل. ولكن يقينك في الله عز وجل انه قادر انه يغير كل اسباب الدنيا ويحلها لك. ازاي ما تعرفش؟ فادعوا بيقين، خلي عندك فعلا يقين ان الله عز وجل سيجيبني، الله عز وجل سيوفقني، الله عز وجل سيغير حالي، سيقضي ديني، سيشفي ابني، سيهدي ولدي، سيزوج ابنتي. يقين في الله عز وجل. ازاي بقى؟ مش ازاي هتحصل، ازاي ده الواقع، ده المنطق، ده كذا ده كذا.